السلام عليكم. مرحبا بكم في ال chaîne YouTube جديدة متاعنا نذير كاميليون. اليوم باش نعملوا formation ان شاء الله متاع ال VB.NET. ال formation هذه ان شاء الله باش نتعلموا فيها مع بعضنا ال VB. Je suis نذير حامدي، هذوما les contacts متاعي، هذه ال page Facebook كاميليون lorsqu'on veut on peut، les contacts par les emails متاعي او موجودين. في ال présentation هذيا باش تعدوا un petit plan، باش نعمل présentation générale ايش باش نعملوا بالضبط، شنو هو ال VB.NET، ال plan تاع ال formation، quelques liens utiles نجمو نسحقوهم في ال installation، في ال design باش نخدمو بيه، هانا باش نعدو بيهم déjà في وسط ال formation واحدة بالوحدة. باهي. في je suis نادر حامدي، j'ai un master en administration sécurité réseau informatique. J'ai beaucoup d'expérience في ال cloud computing، في ال sécurité، في l'audit de sécurité، في ال Java، في ال VB، في شو اسمه، شوي في ال Laravel، مازلت كي غير بديت نتعلم فيه، في JavaScript، ال HTML، les Node JS، ال Express JS، برشا برشا des langages جدد. ان شاء الله بدينا نحن بال VB.NET خاطر سهل شويه ومش نتعلموا بيه، مش نعملوا ان شاء الله formationات، برشا formationات ورا بعضهم، ان شاء الله تستفادوا منهم. بال formation بتاعنا اليوم، qu'est-ce que VB.NET؟ ال VB.NET هو langage de programmation orienté objet عملته Microsoft .NET كيما C#، ال F#، s'appuie sur un framework .NET. ال framework هي شنيا؟ هي l'ensemble des classes، des méthodes، هذم كلهم disponibles مش نعمل بهم fabrication تاع les applications تاعنا. هما تنجم تقول كيف ال machine virtuelle JDK بلغة اوضح نتاع Java. ال framework هذوما très riches بالحق. ال VB نأكد ونعاود اللي هو langage orienté objet، خاطر برشا عباد هاربة منه خاطر ماهوش orienté objet. لا، هذاك راهو ال VB برك، هذا راهو ال VB.NET. ال VB.NET هو واش عمل؟ خدا ال syntaxe تاع ال VB وزاد عليه les classes اللي مش يعمل بهم l'orienté objet. نتعدو توا pour le plan. ال plan تاعنا، ال formation تاعنا مش تكون مش نضبطو برشا برشا بال plan هذا، اما مش نعملوهم الكل، مش نزيدو عليهم شوي. ال but نتاعنا باش نعملو application فيها l'ajout وال modifier وال supprimer وال consulter وفيهم ال connexion، باش نعملو شويه statistiques. من الاول باش نبدو بال installation تاع ال Visual Studio، باش نinstalleو ال WAMP server باش نخدمو عليه ال base de données، باش نتعرفوا على ال Visual Studio كيفاش، les propriétés نتاع les composants graphiques، les éléments، باش نعملو منيو، باش نlanceو نlanceو interface من المنيو، باش نعملو appel les interfaces من منيو. باش نعمل لهنا حطيت gérer personne، ما نجمو نعملو حاجه اخرى. طب كان باش نعملو gestion de location كيما تحبوا نتوما، ايش تحبوا نوصلوا له نوصلوا له، تحبوا نعملوها اي application تحبوا نعملوها نجموا نعملوها. في les commentaires اكتبوا نعملوا ما يسالش. باش نعملوا construction d'une application multi-document interface، بلغه اخرى interface واحده تعيط les interfaces في وسطها. من بعد باش نتعدوا باش نajouteو des bibliothèques جدد كيما DotNetBar وال NetAdvantage. DotNetBar هي اللي باش تزيدنا des composants graphiques جدد مزيانين كذا وكذا. في ال NetAdvantage déjà مانيش كاتبها لهنا، NetAdvantage في les grids اللي عنده فكره شويه على ال VB اللي مش طالع علينا فيها ال base de données، تحسها grille مش مزيانه. ال NetAdvantage جابت لينا grid، ultra grid اسمها، مزيانه شويه. مش نستعملو، مش نشوفو les ribbon control. Ribbon control هي المنيو جديده. مش نafficheو des résultats نتاع sélection، نتاع projection، نتاع jointure، باش نعمل insertion نتاع des personnes من ال base de données à partir d'une interface، باش نعملو بال clé primaire، باش نشوفو le taux incrément اش معناها taux incrément. Par exemple باش نinsérer واحد ما عندوش identifiant، كيفاش نinsérer يه؟ اللي من بعد مش يجي deux، اللي من بعد مش يجي trois. هذه مش تكون في ال base de données، باش نشوفها في ال WAMP server و automatiquement باش تعدل l'application نتاعنا. باش نsupprimeو personne من ال base de données à partir d'application VB. ال modification باش نقسموها على deux parties. ال partie الاولى باش نعملو récupération données من ال base de données، بلغه اخرى باش نحط ال numéro par exemple ال numéro نتاع personne، ال CIN نتاعو، باش نحط ال numéro نتاع التعريف تاعو، نعمل récupérer يتجبد لي ال nom وال prénom كذا كذا، نعمل ال modification نتاعو. في ال partie الثانيه ال mise à jour totale ونسجل. باش نشوفوا كيفاش نحطوا les commentaires، نشوفوا كيفاش نعبوا ال combo box. ال combo box هو كيما الليستا في ال HTML liste. باش نعمل affectation، عرش مش نشوفوا ال base de données بالكدا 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 بالكدا. باش نعملوا من بعد في اخر حلقة باش نعملوا l'affichage نتاع statistiques à partir d'une requête d'une base de données. وشنو هذوما؟ كيما par exemple les statistiques اللي يعمل فيهم، تعمل فيهم Sigma Conseil هكا بال organigramme هذيك نتاعها، بال organigramme اللي barres، les statistiques كل نجمو نعملو لهم كيفاش تعمل. و les statistiques هذوما باش يكونوا interactifs مع ال base de données directe، معناها par exemple نجوتو personne في ال statistiques تتزاد automatiquement، تكبر الوحدة نتاعو. Les liens utiles هذوما هما كيما ال Microsoft MSDN فيها الميكروسوفت كيفاش باش يحكي على ال VB، ال Visual Studio لهنا منين تنجم تيليشارجيه من الميكروسوفت، من site مايكروسوفت تنجم تيليشارجيه. Les Archive هذا site فيه برشا تصاور d'extension PNG، كيما التصويره هذيك نتاع ال caméléon. التصويره هذيك PNG، معناها تحطها على الابيض تطلع بيضاء، تحطها على ال noir تطلع noir، تحط ال fond تاعها ما يبقاش مقلقنا، تحسها تصويره راكبه على تصويره. Merci pour votre attention. نتعديو توا ان شاء الله الفيديو اللي من بعدها باش نشوفوها على l'installation تاع ال VB نتاع ال WAMP serveur. Merci.